अंदर बेटा छोड़ दे। شاشة الفيديو ومسند القدمين إلى أمام. أهلا ومرحبا بكم على رحلة طيران إمارات. Hello and welcome on board your Emirates flight today. This is your no-nonsense safety video. We do not have dancers breaking into song, characters from movies, or celebrities trying to... وإعادة المقعد إلى الوضع المستقيم تماما. ننصحكم أيضا بعدم خلع الحذاء عند الإقلاع والهبوط. يرجى ربط حزام الأمان عندما تضيء إشارة نقل الأحذية. بشد الحزام إلى وضعية الطيران أو إيقاف تشغيلها إلى حين إقلاع الطائرة. في حال سقوط جهازكم يرجى عدم التسرع في تحريك المقعد بالإعادة، لأن هذا يمكن أن يتسبب به. بدلا من ذلك يمكن طلب المساعدة من أحد الأطباء. يعلم الجميع أن التدخين على متن الطائرة محظور بموجب القانون. كما نود تذكيركم بأن مختلف أجهزة التدخين الإلكترونية ممنوعة أيضا. فإن جميع دورات الحياة مزودة بأجهزة كشف الدخان. في حال حدوث تغير في المقصورة ستتبدل أقنعة الأكسجين من الأعلى. اسحبوا القناع نحوكم هكذا لبدء تدفق الأكسجين. ضعوا القناع على فمكم وانفخوا واضغطوا الشريط ثم تنفسوا بطريقة طبيعية. تذكروا دائما بأن تضعوا القناع أولا قبل مساعدة الآخرين. عند حدوث أي طارئ سيطلب منكم طاقم الطائرة اتخاذ وضعية الانحناء الوقائية، وذلك بإمالة جسمكم للأمام والضغط على المقعد أمامكم هكذا، أو بهذه الطريقة إذا كنتم تحملون طفلا رضيعا. أو الانحناء إلى الأمام قدر المستطاع مع وضع الذراعين تحت الساقين. توجد سترات النجاة في أسفل المقاعد أو على الجانب. أفرزوا سترة النجاة من خلافها وارتدوها من فوق الرأس. لفوا الشريط حول خصركم واربطوه من الأمام بإحكام. تأكدوا من شد الشريط على رأسه لضمان سلامته. يجب نفخ سترة النجاة فقط عند الباب قبل مغادرة الطائرة. إذا فشت السترة اسحبوا الشريطين الأحمرين من أسفل بقوة. يمكنكم استخدام هذا الأمور لنفخ أو تعزيز الهواء في السترة عن طريق النفخ. سترة النجاة مجهزة بضوء وصافرة لجذب الانتباه. سيكون طاقم الطائرة بتوزيع سترات أو طوافات نجاة للأطفال الرضع. يرجى أخذ بعض الوقت لتحديد أقرب مخرج طوارئ إلى مقعدكم، فقد يكون خلفكم. توجد 10 مخارج طوارئ على هذه الطائرة. Without changing cabin pressure, oxygen masks will be from the bucket. Hold the mask towards
Who's calling you? Hello, Mira. What is this, yeah? Why not giving something? حول العالم. إذ كنتم ترغبون في التبرع لرحلة اليوم ستقوم طيران الإمارات بمضافة أي تبرع بالميسر إلى أنشطة القرية عن تسجيل التبرع نقدا أو عبر بطاقة ائتمانية في مجال الرعاية في الشعب العربي. وشكرا لتعاطفكم واعتنائكم.
مرحبا بكم في مطار دبي الدولي، حيث التوقيت المحلي يمثل الساعة 3:35 دقيقة صباحا، ودرجة الحرارة الخارجية هي 25 درجة مئوية. الرجاء الأحزمة مربوطة إلى أن تطفأ إشارة ربط الأحزمة القائمة وتتوقف الطائرة للإرتياح. نشكركم لتفرقكم مع طيران الإمارات، كما لم تكونوا استمتعتم برحلتكم آملين أن نكون برحلتكم مرة ثانية مستقبلا. شكرا لكم. For your first, please be cautious when opening the overhead laptop, and remember to check your seat area when first coming on. Can you walk?